اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا فأنت أعلم به منا. اللهم إن كان موسنا فذكره، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له. اللهم اجعله عندك في أعلى عليين، وارزق على أهله في الغابرين، وارحم وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشهدك أشهدك أشهدك ربنا سنة في الدنيا سنة وفي الآخرة سنة.